السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدنا جماعة رحمة الله. الحمد لله kita dapat sama-sama berada dalam mazrat al-atah dan segala semua sunnah. Dan kita mohon pada Subhanahu Taala mudah-mudahan dengan berkat ratib kita baca ini, mudah-mudahan Allah ampunkan dosa-dosa kita, dosa kedua apa kita, dosa anak isteri kita, dosa kaum kerabat kita, dosa pemimpin-pemimpin kita, dosa guru-guru kita, dosa muslimin muslimat amnya. Dan kita mohon juga pada Allah Subhanahu Taala mudah-mudahan negeri dan negara kita berada dalam keselamatan, kesejahteraan, dijauhkan daripada segala bencana dan musibah serta wabak penyakit. Dan kita mohon juga pada Allah Subhanahu Taala mudah-mudahan kita diberikan kesihatan dan berpanjangan untuk ibadah pada Allah Subhanahu Taala, hidup dalam iman, mati dalam iman, dan dapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita mohon juga kepada Subhanahu taala mudah-mudahan jika ada di kalangan kita, sahabat-sahabat kita, saudara kita, jiran kita sedang sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu taala penyakitnya dan dapat sama-sama ibadah bersama kita. Dan kita mohon juga kepada Allah Subhanahu taala mudah-mudahan dipermudahkan segala urusan kita di dunia maupun urusan di akhirat, dan dapat anak-anak soleh-soleh yang dapat doakan kita. Dan kita mohon pada Subhanahu taala juga mudah-mudahan diperkenankan Allah Subhanahu taala akan doa kita, dan mudah-mudahan air di hadapan kita ini menjadi penawar bagi segala penyakit, sama ada penyakit zahir maupun penyakit batin, insya-Allah. Dan tuan-tuan mohon apa-apa hajat tuan-tuan, mudah-mudahan berkenan Allah Subhanahu taala insya-Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. الفاتحة وآيات ذكر الحكيم لأرواح والدنا والدكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين والمسلمات كافة عامة. إلى عظمة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة والعاضة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه. وإلى رسل العبي عمر بن عبد الرحمن الأنصار صابرا خذ بالأنفاس. ثم إلى رشيد علي بن عبد الله بن رسول إلى رسلنا أبي حمد بن حسن الأنطاس. وإلى رسلنا أبي عبد الله بن حسن الأنطاس. وإلى رسلنا أبي حمد بن عبد الله الأنطاس. وإلى رحمنا محمد سليم وفريهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق الفارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تأنصرنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله تأنصرنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله تأنصرنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن في الله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن في الله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن في الله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد
الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليم بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم
صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد، صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، استغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة إلى رسل وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته أن الله يلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرار وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حسب ما يرزقنا عفة ومدفعنا على ملة ومشونا في زمرة في خير ولطفي وعافية الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة إلى رسل الله المعجل الله محمد بن عيسى وإلى رسل الفقيه المقدم محمد بن علي فعلوي وصليما فرهما ودلقوك عليهما أجمعين أن الله يغفر لهما ويرحمهما ويعلي درجاتهما في الدين في الجنة وينفعنا بأسرارهما وأنوارهما وعلومهما في الدين الدنيا والآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة إلى رسالنا وحبيبنا بركاتنا صابرنا طيب خدم الأنفس العب يا مهر بن عبد الرحمن الأطاس ثم إلى رشع علي بن عبد الله البارن ثم إلى روح الحبيب محمد وسليم وفريهم ونلقوك عليهم أجمعين أن الله يغفر لكم ويرحمكم ولدرجات في الجنة وينفعنا بأسرار منوارهم وعلومهم ونفعتهم في الدين والدنيا الآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
الفاتحة إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين وإلى أرواح والدينا ومشايخنا وذوي الحق علينا وعليهم أجمعين، ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويرزقهم في الجنة ويعيد علينا من أسرار منوارهم وعلومهم وبركاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة بالقبول تمام كل سؤل ومأمول وصلاح شأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا الآخرة، دافئة لكل شر جالية لكل خير لنا ولوالدينا وأولادنا وأحبابنا ومشايخنا في الدين واللطف والعافية والأنية، أن الله ينور قلوبنا وقالبنا وتقى الهدى والعفاء والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة والامتحان بأخي سيد والد عدنان ولا كل نية صلاة وعلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمك مزيدا، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك العظيم وسلطانك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، لك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصلي وسلم على سيدنا محمد النبيين، وصلي وسلم على سيدنا محمد المرسلين، وصلي وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصلي وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستغفرك نستودك ديننا وإيماننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وعمانك وجوارك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسر ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل، إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارزقنا كمالا متبت له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا افترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل عوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودنا دينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي فاسمع، فضلا وجودا من نامنا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عدادة طش صحبه، والحمد للإله في البدء والتناهي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو. يا الله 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 يا الله.
الرحمن جل جلاله، الرحيم جل جلاله، الملك جل جلاله، القدوس جل جلاله، السلام جل جلاله، المؤمن جل جلاله، المهيمن جل جلاله، العزيز جل جلاله، الجبار جل جلاله، المتكبر جل جلاله، الخالق جل جلاله، البارئ جل جلاله، المصور جل جلاله، الغفار جل جلاله، القهار جل جلاله، الوهاب جل جلاله، الرزاق جل جلاله، الفتاح جل جلاله، العليم جل جلاله، القابض جل جلاله، الباسط جل جلاله، الخافض جل جلاله، الرافع جل جلاله، المعز جل جلاله، المذل جل جلاله، السميع جل جلاله، البصير جل جلاله، الحكم جل جلاله، العدل جل اللطيف جل جلاله، الخبير جل جلاله، الحليم جل جلاله، العظيم جل جلاله، الغفور جل جلاله، الشكور جل جلاله، العلي جل جلاله، الكبير جل جلاله، الحفيظ جل جلاله، المقيت جل جلاله، الحسيب جل جلاله، الجليل جل جلاله، الكريم جل جلاله، الرقيب جل جلاله، المجيب جل جلاله، الواسع جل جلاله، الحكيم جل جلاله، الودود جل جلاله، المجيد جل جلاله، الباعث جل جلاله، الشهيد جل جلاله، الحق جل جلاله، الوكيل جل جلاله، القوي جل جلاله، المتين جل جلاله، الولي جل جلاله، الحميد جل جلاله، المحصي جل جلاله، المبدئ جل جلاله، المعيد جل جلاله، المحيي جل جلاله، المميت جل جلاله، الحي جل جلاله، القيوم جل جلاله، الواجد جل جلاله، الماجد جل جلاله، الواحد جل جلاله، الأحد جل جلاله، الصمد جل جلاله، القادر جل جلاله، المقتدر جل جلاله، المقدم جل جلاله، المؤخر جل جلاله، الأول جل جلاله،
جلاله الآخر جل جلاله الظاهر جل جلاله الباطن جل جلاله الوالي جل جلاله المتعالي جل جلاله البر جل جلاله التواب جل جلاله المنتقم جل جلاله العفو جل جلاله الرؤوف جل جلاله مالك الملك جل جلاله ذو الجلال والإكرام جل جلاله المقسط جل جلاله الجامع جل جلاله الغني جل جلاله المغني جل جلاله المانع جل جلاله الضار جلاله النافع جل جلاله النور جل جلاله الهادي جل جلاله البديع جل جلاله الباقي جل جلاله الوارث جل جلاله الرشيد جل جلاله الصبور جل جلاله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ليس كمثله شيء وهو السميع البصير يا الله يا رحمن يا رحيم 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 أستغفر الله العظيم أن أتوب إليه أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا باركا فيه حمدا يوفي نعمك ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد فضل الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد
وعلى آل سيدنا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما في الدنيا والآخرة. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم إنك أمرتنا بدعاء وتكفلت بالإجابة. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك يا كريم يا وتر يا أكرم يا أحد يا الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا من أصغر الجميل وستر القبيح يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا ينتك وسيط يا عظيم العافية أحسن تجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا كريم الصافي يا عظيم المن يا مبدع النعم قبل استنقاقها يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غاية روفتنا. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تصلي على عبدك نبيك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في أفضل ما صليت به على أحد من خلقك إنك حميد مجيد. وأن تعطيه الوسيلة الفضيلة والمقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك ما قضيت لنا وللمسلمين من أمر أن تجعل عاقبة رشدا. اللهم إنا نسألك أن تقسم لنا من خشيتك ما تحول في بيننا وبين معصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون علينا به مصائب الدنيا. ومتعنا يا الله بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا واجعلنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية روفتنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم إنا نسألك أن تفعل بنا اللهم إنا عبيدك وأبناء عبيدك وأبناء إمائك في قضاءك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاءك. اللهم إنا نسألك بكل اسم وكل سميت بنفسك أو أنزلته في كتابك أو علمت أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم رفيع قلوبنا نور أبصارنا جلاء أحزاننا دعاب همومنا. اللهم يا عماد من لا عماد له يا سند من لا سند له يا دخر من لا دخر له يا غياث من لا غياث له يا كريم العافية حسن التجاوز يا كاشف البلاء يا عظيم الرجاء يا عون الضعفاء يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل أنت الذي سجد لك سواد الليل ونور النهار وضوء القمر وشعاع الشمس ودي الماء وفيب الشجر. يا الله لا شريك لك يا رب يا رب
اللهم إنا نسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك حبيب إليك الذي إذا دعيت بأجابت وإذا سئلت بأعطيت وإذا استرحمت برحمت وإذا استفرجت في فرجت. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى ما علمنا منها وما لم نعلم أن تغفر لنا وترحمنا أن تغفر لنا وترحمنا أن تغفر لنا وترحمنا. اللهم إنا نسألك بجميع أسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم ونسألك باسمك العظيم العظم الكبير الأكبر الذي من دعاك بأجابته ومن سألك بأعصيته. اللهم إنا نسألك من الخير كله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يظلم من واليت ولا يعز من عاديت فرضت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت ونستغفرك ونتوب إليك يا حنان يا منان. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا حنان يا منان. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا حنان يا منان. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين آمين. يا الله الرحمن الرحيم يا رب العالمين ربنا تقبل منا دعاءنا وقراءتنا وحاجتنا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصف عنا وسلطاننا وعن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والحاضرين والحاضرات البلاء والوباء الأمراض والأسقام الفتن والمحن الغفلة والنسيان وأدل عنا والمشكوى والظنون والأوهام بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحيات بها السلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. اللهم كن تقبل يا كريم.